الرحمن الرحيم. المفروض دلوقتي بعد ما فهمنا ان الفيجوال بيسك عبارة عن ادوات اساسية او عبارة عن مجموعة تولز، وقلنا ان الكلام ده مش على الفيجوال بيسك بس، اتفقنا كمان ان التولز الاساسية دي او الادوات الاساسية دي اللي احنا بنطلق عليها كلمة objects. قلنا ان عندي فيه البروجكت اكسبلورر وعرفنا ده بتاع ايه، وقلنا ان في property window اللي هي شاشة الخصائص، وقلنا في عندي الاوبجكت فورم او الفورم اوبجكت اللي هو وظيفته ان بحط عليه الكنترولز كلها، وقلنا ان في عندي التول بوكس وده اللي بيبقى عليه الكومبوننتس كلها او الادوات اللي انا بحطها على الفورم. واتفقنا ان انا ممكن من خلال ان انا اعمل رايت كليك واضغط على كومبوننت، قلنا ان انا ممكن اضيف اوبجكتس تانية اضافية اللي هي بتيجي مع الفيجوال بيسك او اللي بتيجي مع برامج تانية موجودة او اللي انا ممكن اجيبها من خلال الانترنت. طيب نرجع بعد كده نمسك بقى اول اوبجكت هنتعامل معاه. طبعا في نقطة قبل ما ندخل مع بعض ونصمم بروجكتس او نصمم مشاريع لايف حقيقية ان شاء الله، وقبل ما ناخد المفاهيم البرمجية اللي متفقين عليها، في نقطة لازم الاول ادربك على استخدام التولز دي علشان بعد كده واحنا بنستعملها في تصنيع البرامج تبقى انت عارف وظيفة كل واحدة، وما اعملش استطراد واطلع من المشروع اللي احنا شغالين فيه او من السيستم اللي احنا بنصممه مع بعض وتلاقيني اشرح لك فيها وارجع للسيستم تاني. ولذلك انا هشرح استخدام الادوات كلها واحدة بواحدة باذن الله بالتفصيل، هفهمها لك كويس جدا ان شاء الله الاول، وبعد كده ننتقل للجزء الثاني اللي هو الخاص بالبروجكتس. نمسك بقى اول تول او اول اوبجكت اللي انا بستعمله، وطبعا شيء طبيعي ان انا هبدأ بالاوبجكت الرئيسية الا وهي فورم 1. بص بقى معايا، فورم 1 دي احنا اتفقنا ان هي لازمتها ايه. اتفقنا ان انا من خلال فورم 1 دي هي دي اللي بتحط عليها الاوبجكتس كلها او اللي بتحط عليها الكنترولز كلها. طيب قبل ما احط الكنترولز وابدا ابرمجها، تعالى الاول نظبط السيتنج بتاع او الخصائص بتاعت فورم 1. طيب اتفقنا ان انا عشان اظبط الخصائص بظبطها عن طريق البروبرتي ويندو اللي هي شاشة الخصائص، واتفقنا ان شاشة الخصائص دي من خلالها بظبط البروبرتيز او الخصائص بتاعت التولز كلها مش بتاعت فورم 1 بالتحديد. طيب نمسك بقى فورم 1. اول خاصية عايز اظبطها التايتل ده، زي ما انت شايف كده التايتل قدامك مكتوب عليه كلمة ايه؟ فورم 1. طبعا انا اثناء التنفيذ اثناء التشغيل يعني هيبقى البرنامج بالمنظر ده. يعني لو عملت مينيمايز للفيجوال بيسك خالص صغرتها، بص معايا كده على فورم 1، شايف عامله ازاي؟ مكتوب عليها فورم 1. طبعا انا المفروض ما اطلعش البرودكت او ما اطلعش البرنامج للعميل للمستخدم وسايبها له عليها كلمه فورم 1. المفروض ان انا اكتب اسمي او اكتب اسم البرنامج او اسم الشركه او اي مسج او اي رساله توضح الفورم دي بتاعت ايه. ولذلك هنقفل الفيجوال، نقفل الفورم ونرجع تاني للكود بتاعي للديزاين تايم او وقت التصميم. يبقى احنا متفقين ان كلمة فورم 1 دي عايزين نغيرها عفوا. طيب فورم 1 دي بتتغير عن طريق خاصية اسمها كابشن، وعلشان اوصل للخاصية دي هوصل لها من خلال مين؟ البروبرتي ويندو اللي هي شاشة ايه؟ الخصائص. بص شايف في الخاصية عندي اسمها ايه؟ كابشن. تمام، هقف عند كلمة فورم 1 زي ما انت شايف كده وامسحها، ضغطت على الباك سبيس اللي هو مفتاح السهم، واسميها باي اسم تاني او باي عنوان تاني. يعني مثلا تعال نسميها كلمة هلو وورلد. تمام، ممكن بقى كده. خلي بالك اللي انا كتبته ده تلاحظ هو ده اللي طلع انكتب فين؟ عند هلو وورلد فوق هنا. تمام، يبقى انت شايف التكست او النص اللي انت هتكتبه في المنطقة بتاعت خاصية الكابشن دي هو ده اللي هيظهر لك فين؟ في التايتل فوق. دي اول نقطة. طيب كده يبقى اتفقنا مع بعض لما احب اغير التايتل بتاعت الويندوز عن طريق خاصية اسمها ايه؟ كابشن. نمسك حاجة تانية تعال نمسك الكنترول بوكس دي. ايه الكنترول بوكس دي؟ بص معاها ننفذ تاني كده ايه اللي هيحصل. بص هنا كده تلاحظ حاجة
فعلا كلمة هلو وورلد ظهرت لان انا غيرتها من خلال خاصية الكابشن. بص المفاتيح اللي هي بتاعت التحكم دي، بص ظهر لي في تيب صغيرة ظهرت بتقول لي ايه مينيمايز. لو وقفت كده ظهرت لي تيب تانية اسمها ماكسمايز. لو وقفت كده في تيب تانية اسمها كلوز. بص لو عملت ماكسمايز تلاحظ الفورم كبرت. بص بقت ريستور ارجعها تاني، اللي هي الاوبجكت او الكنترول اللي موجود في الويندو ده. انا عايز اعمل كلوز لاي اوبجكت من دول اكنسله خالص. تمام. عايز اغير البوردر نفسها دي اخليها ما تبانش اخليها تبان. عايز اخلي الفورم ما تبقاش موفابل كده، يعني ما اقدرش اتحكم في الحركه بتاعتها زي ما انا عايز كده، اخلي المستخدم ما يقدرش يحركها. كل ده هنقدر نعمله من خلال شاشه الخصائص. تعالى نرجع لها تاني. نمسك بقى الجزئيه التانية زي ما اتفقنا ان انا اتحكم في الايه في الكنترول بوكس. بص عندك في خاصيه تانية اسمها كنترول بوكس. قيمتها ايه قدامك دلوقتي؟ ترو. هفتح الكومبو بوكس واخلي قيمتها ايه؟ فولس. بص ايه اللي حصل؟ اختفت. يبقى انا لو نفذت دلوقتي، لو عملت ران للبرنامج دلوقتي زي ما انت شايف، ما هي اصلا الفورمه بتظهر زي ما انت شايفها كده، يعني مش اثناء الران تايم هتبان بشكل ودلوقتي هتبان بشكل تاني. تمام. يبقى بص تعالى على الكنترول بوكس، هفتح الكومبو بوكس واعمل ترو. ايه اللي حصل؟ ظهرت الكنترول بوكس اللي انا عايزها دي. تمام. طب نمسك حاجه تانية، في خاصيه تانية مهمه جدا، خلي بالك. يبقى كده احنا خدنا الخاصيه بتاعت الكابشن اللي هي التايتل دي بغيرها ازاي، وعرفنا الخاصيه بتاعت الكنترول بوكس ازاي اكنسلهم خالص. نمسك بقى الخاصيه اللي بعد كده، الخاصيه اللي اسمها enabled. ايه enabled دي؟ بتعمل ايه؟ بص انا هي الانيبل دلوقتي، كلمه انيبل يعني نقدر نقول انها في الفيجوال بيسك ان هو اكتف شغال يعني. بص لو انا جيت على انيبل دي فتحت الكامبو بوكس وهختار كلمه فولس، يبقى هل هو انيبل؟ لا، يبقى كده في كلمه فولس بتفيد ان هو مش انيبل. تعال بص لو انا هنفذ، لو هعمل رن للبرنامج على كده هتلاحظ حاجه، ما بقاش ما فيش في ايدي امكانيه ان انا استعمل الفورمه خالص. سامعين؟ اهو ما فيش اي كنترول خالص ان انا استعملها. ولذلك في نقطه، بالطريقه دي انت بتدي للبرنامج بتاعك امكانيه ان انت ما تخليش المستخدم يوصل للفورمه دي. يعني في بعض المشاريع اللي احنا هنعملها ان شاء الله، او في بعض البرامج اللي احنا هنعملها، هيبقى في بعض الاحيان عايزين نخلي فورمه معينه المستخدم ما يقدرش يوصل لها، تبقى ظاهره بس ما يقدرش يتحكم في اي داتا فيها لاي سبب ما. ساعات يظهر لك قائمه في الوورد او اوبجكت او فورم، مجموعه فورمز ورا بعضها، والمفروض ان الفورمه اللي قدام خالص تبقى هي اللي شغاله واللي وراها ما تكونش شغاله، عشان تخلي اللي وراها ما تبقاش اكتف عن طريق الخاصيه اللي اسمها ايه؟ enabled. طب تعالى نرجع تاني للكود بتاعنا. هعمل ستوب للبرنامج ونمسك خاصيه تانية. خلي بالك، يبقى احنا كده عرفنا ان الكابشن بتغير التايتل ده، عرفنا ان الكنترول بوكس دي بتتغير عن طريق بتعمل لها ديسيبل او بتتكنسل خالص او بتتلغي تماما عن طريق خاصيه اسمها كنترول بوكس، بخلي قيمتها فولس. عرفت ان انا ممكن اخلي الفورم كلها ما تبقاش شغاله او اعمل لها لاك بحيث المستخدم ما يقدرش يتعامل معاها من خلال خاصيه اسمها enable. طيب في حاجه كمان جميله جدا، الفورم انت شايف لونها ايه؟ تعال نتحكم في لون الخلفية نفسه بتاع الفورم. علشان اتحكم في لون الخلفية بتاع الفورم عن طريق خاصية اسمها باك كولر، عن طريق خاصية اسمها باك كولر. بص تعال نفتحها كده، نفتح الكامبو بوكس دي. في عندك اختيارات ظهرت، هل الالوان اللي انت عايزها اللي هي الالوان اللي متظبطة في الويندوز نفسه، ولا عايزه يظهر لك الباليت بتاع الالوان كلها؟ خلي بالك ده انت مش ممكن تاخد الالوان دي بس. يعني مثلا بص خدت اللون ده، ايه اللي حصل في الفورم عندي دلوقتي؟ تلاحظ انها خدت نفس اللون اللي انا حددته. لو فتحتها تاني تمام واخترت اي لون تاني، زي مثلا ده، هو برضو نفس اللون اللي ظهر. طب افترض الالوان دي مش عاجباك وانت عايز لون جديد خالص، تمام؟ هاجي اقف عند مين؟ بص انا كده خدت الابيض، تمام؟ ليه؟ لانه كان فاضي ما فيهوش حاجه. ما لو خدت دي برضه هتديني ابيض، لو خدت اي واحده من دول هتديني نفس اللون ده، تمام؟ ولذلك ان انت من حقك تظهر الباليت بتاعت الالوان علشان تقدر من خلالها
تكريت لون جديد، ودي هقولها لك بعد كده ان شاء الله، لانها انا بركز دلوقتي على الكونسبت او على المفاهيم الاساسيه الخاصه بالبروبرتيز، ودي هنتحكم فيها ان شاء الله في الادفانسد او في الجزء بتاع البروجكتس. تمام. طيب تعالى بقى نمسك حاجه كمان. هفترض ان انا مثلا هخليها باللون ده، ناخد اللون ده. تمام. يبقى انا كده لما احب اغير لون الخلفيه عن طريق خاصيه اسمها ايه؟ باك كولر. طيب نمسك تاني خاصيه بعدها، خاصيه اسمها بوردر ستايل، يعني الستايل بتاع الفورم نفسه، الستايل بتاع الفورم نفسه. تعال بص نقف عليها كده. لما اجي اقف على الكامبو دي تمام واضغط عليها، ظهر لي كذا اختيار. في عندك نون، ما يبقاش في حاجه خالص. في عندي حاجه اسمها فيكسد سنجل، في اختيار اسمه سايزابل، في اختصار اسمه فيكسد دايلوج، في اختصار اسمه فيكسد تول ويندوز، في اختصار اسمه سايزابل ويندو. بص لو خليتها نون ايه اللي حصل للفورم؟ زي ما انت شايف كده ما بقاش ليها بوردر خالص. لو فتحتها تاني واختار فيكسد سنجل تلاحظ ان الكنترول بوكس ما بقتش موجوده. ليه؟ لان انت طلبت انها تكون فيكسد. فيكسد يعني ما يتعملهاش ماكسمايز ما تكبرش، ولا يتعملها مينيمايز تصغر. تمام. طيب ناخد الاختيار اللي بعده سايزابل. ده الاختيار العادي خالص اللي احنا كنا شغالين عليه. طيب ناخد الاختيار اللي بعده فيكسد دايلوج. فيكسد دايلوج دي هتلاقيها نفس الاختصار اللي احنا خدناه الاولاني اللي هو كان فيكسد سنجل، بس ممكن واحده منهم، الاتنين بيظهروا لك الاوبجكت ده او مفتاح كلوز، بس منهم واحده بتقبل ان انت تعملها ريسايز يعني تكبر الفورمه وتصغرها، والتاني ما تقبلش. بعد كده في فيكسد تول ويندو. بصوا بقت عامله ازاي؟ عامله زي التولز اللي بتظهر لك بتاعت الويندوز ساعات كده. ما بص مش يعني ايه فيكسد تول ويندو؟ بص البروجكت اكسبلور نفسها، شايف التايتل بتاعتها عامله ازاي؟ سوري بروبرتي ويندو. بص البروجكت اكسبلورر شايف التايتل بتاعته صغيره ازاي؟ بص التول بوكس التايتل بتاعته صغيره. تلاحظ هي نفس الحجم بتاع التايتل بتاع مين؟ الفورم، ولذلك يطلق عليها كلمه ايه؟ فيكسد تول ايه؟ ويندو. بعد كده سايزابل تول ويندو، نفس الشكل بالظبط، بس زي ما اتفقنا واحده بتقبل انها تبقى ريسايز يتعمل لها ريسايز تكبر وتصغر، والتانيه ما يتعملهاش. يعني بص عندي التول بوكس اما بقف عليها بقدر اكبرها اعمل لها ريسايز واقدر ارجعها. ما هو التول بوكس ده نفسه وهم بيصنعوه عباره عن فورمه، يعني التول بوكس اللي قدامك ده ما هو فورمه، والتايتل بتاعته مظبوطه زي نفس ظبطه التايتل بتاعت ايه؟ الفورم بتاعتي. تمام. يبقى انا كده اتفقنا ان البوردر ستايل منها بقدر اتحكم في الستايل بتاع البورد. طيب بعد كده هنمسك خاصيه تانية اللي هي خاصيه الايكون. نرجعها الاول زي ما كانت سايزابل، رجعت الفورمه زي ما كانت خالص، وننزل على الخاصيه اللي بعدها اللي هي خاصيه الايكون. اشمعنى الايكون؟ اهي ايه خاصيه الايكون دي؟ بص الايكون دي عامله ازاي؟ الايكون بتاعت الفورمه، انا عايز اغير الايكون دي خالص، عايز اديها شكل تاني، فباجي عند الاوبجكت اللي هي الخاصيه بتاعت الايكون دي واضغط على الباتون ده. بص ظهر لي براوسر زي دايلوج بوكس كده، ومنه بقدر اعمل براوسنج على الهارد ديسك، اتجول في الملفات اللي موجوده على الهارد ديسك. تمام. هعمل سيرش دلوقتي، هقول له هات لي الكوماند ده جرافيكس ايكونز، ودي الايكونز اللي بتيجي مع الفيجوال بيسك. هختار مثلا الايكون بتاع اوفيس، سوري الفولدر بتاع اوفيس، واختار مثلا الايكون دي واقول له اوبن. بص ايه اللي حصل؟ ظهرت لك الايكون اللي انت اخترتها. يبقى انت لما تحب تغير الايكون بتاعت الفورمه بغيرها عن طريق خاصيه اسمها ايكون. تمام. طيب نمسك بعد كده خاصيه تانية اسمها ماكس باتون. الماكس باتون دي من خلالها هل انت عايز الباتون بتاع الماكس ده يبقى انيبل ولا ديسيبل، شغال ولا لا؟ يعني تعالى بص عند الماكس باتون هي مظبوطه على انها ايه؟ ترو. انا هفتح الاوبجكت ده واخليها تبقى ايه؟ فولس. شايفينها؟ ايه اللي حصل؟ اتعمل له ديسيبل، ما بقاش اكتف، ما بقاش شغال. لو رجعت ترو تاني اهو بقى اكتف تاني. تمام. نمسك بعد كده خاصيه تانية برضو اللي هي الميني باتون، اللي هي دي اهي اعملها فولس. ايه اللي حصل؟ الاوبجكت او الباتون بتاع المينيمايز للفورم بقى ديسيبل. لو عايز ارجعه تاني اهو اعملها ايه؟ تو.
زي ما انت شايف كده. تمام.